اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي
وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه.
اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه. اللهم حقق لي أمنياتي وبشرني بما أنت قادر عليه.